السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا إخواني الكرام، هذا الفيديو مقدم إن شاء الله تعالى من قناة كنوز وصناعة العرب. اصنع كاشف المعادن بيدك، من قناة كنوز وصناعة العرب. عندنا اليوم الجهاز، أعتقد البعض راح بيشوف إنه مكرر، لكن لأهمية الجهاز وكثرة الطلب على هذا الجهاز قررت إني أشتغله بشكل مفصل مرة أخرى. الحقيقة هذا الجهاز زي ما انتم شايفين عبارة عن ملفين. ملف، كل ملف قطره 30 سنتي، وعندنا أيضا عدد اللفات 7 لفات. خلينا نشوف دائرة الجهاز مع بعض. عندنا ترانزستور عدد 2، وعندنا 4 مقاومات على دائرة الإرسال، و4 مكثفات زائد مكثف قطبي قيمة 220 مايكرو. الآن إن شاء الله تعالى خلينا نشوف الجهاز مع بعض ونشوف المدى لهذا الجهاز. راح أعطيكم التفاصيل أثناء الشرح إن شاء الله تعالى. طبعا خلينا، الجهاز طبعا بده بداية معايرة. طبعا نستطيع انه نخفي الصوت احنا الان. يعني الصوت يظهر فقط عند اقتراب المعدن. خلينا نشوف العمق مع بعض. يعني عمق جميل جدا الحقيقة. خلينا نشوفه من ناحية أخرى. طبعا هون بنتحكم بالجهاز من خلال المقاومة المتغيرة 5 كيلو. خلينا نحكي عن هذا الجهاز شوي. طبعا اخوان الكرام، الجهاز عمقه انا اعتبره ممتاز جدا. يعني بيعطينا بحدود المتر على هذه الملفات. طبعا متر لمعدن كبير. الصراحة ان شاء الله تعالى راح يكون في صور لمخطط الجهاز في موضوع اسفل هذا الفيديو.
مرة ثانية نحكي لكم الجهاز. طبعا نربط المقاومة المتغيرة بين سلكين أي ملف منهم، أي ملف من الملفات اللي قدامنا هذول. نربط المقاومة المتغيرة 5 كيلو بين أي سلكين من أسلاك الملف، وإن شاء الله تعالى بيستجيب الجهاز بطريقة جميلة جدا. بدنا نحكي أيضا عن عزل الجهاز عن مغناطيسية الأرض وملوحة الأرض وغيره من خلال القصدير. بنلف على الملفات قصدير وسلك يربط بالسالب، بيكون الجهاز هيك إن شاء الله تعالى نوعا ما يعني مستقل عن الأرض، وما بتأثر بملوحة الأرض ولا بمغناطيسية الأرض. زي أي جهاز له حسنات وله مساوئ، لكن حسناته ممتازة جدا، أنا أعتبرها يعني عمق ممتاز جدا. وطبعا في طريقة للعزل راح تكتشفوها بأنفسكم، قطع متوفرة، قطع قليلة، سهل بسيط جدا. إن شاء الله تعالى نلقاكم بأجهزة أخرى، لكن خليني أعطيكم لمحة ثانية أو يعني لمحة قوية عن صنع هذا الجهاز. صنع هذا الجهاز من خلال 4 مقاومات 10 كيلو أوم، مكثف 104 100 أوم، المكثف ذات القطبية عندنا 220 مايكرو، ممكن 470، بيستجيب أي نوع أو أي قيمة من 220 مايكرو إلى 470 مايكرو يستجيب معنا بطريقة جميلة. في عنا أيضا هون الترانزستور، في عنا لمزج الإشارة يسموه الترانزستور المازج. بعدين في عنا مقاومة 10 كيلو نربطها بالموجب، وعندنا مكثف 1 مايكرو للسماعات إذا بالسماعات، واي سي 555 اللي هو التايمر. الحقيقة الجهاز يعني أنا استمتعت فيه كثير، حلو كثير وعمق ممتاز جدا، صناعته سهلة، قطعه متوفرة في التلفاز القديم أو بالراديوهات القديمة. نسأل الله العظيم أن يجعل فيه خير وبركة لكم، وأن تستفيدوا من هذا الجهاز أكبر استفادة ممكنة بإذن الله سبحانه وتعالى. ونسأل الله العظيم أن نلقاكم على خير في فيديو قادم بإذن الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.